السلام عليكم، صباح الخير عليكم كلهم الناس اللي متبعين لي كور ديالنا. دابا غنحاولوا ان شاء الله on va aborder la leçon numéro 2 في la comptabilité. Donc on a parlé récemment à la comptabilité, la première leçon. On a expliqué avec le concept de la comptabilité, une petite définition, c'est quoi la comptabilité, ou c'est qui est le monsieur ou la dame qui est tenu à faire à représenter la société ou la compagnie ou l'entreprise ou يقدر يكون un comptable عادي يقدر يكون un technicien comptable يقدر يكون un comptable agréé معروف معترف به يقدر يكون un expert comptable. لأن لا كونتابيليتي حتى هي فيها درجات يعني كاين ان تكنيسيان كونطابل هذوك الناس اللي كتشوفوهم مثلا في المغرب كتعطيهم كيصوبوا لي زانكس تيصوبوا لكم هذوك لي تي في ا كيصوبوا لي جي ار كيصوبوا تيعملوا هذوك كاع هذوك لي طاش اللي خص يعملهم ان كونطابل عادي. وكاين عاوتاني سكون ابل دي كونطابل اللي شي شويه قراو شويه وزادوا وحصلوا على دبلومات اولا مشاو داروا ليكيفالونس ولا نتما الجمعيه ديال لي كونطابل اللي كاينه في المغرب باش يوليو كونطابل اغريي على حسب الخبره على حسب شنو عندهم على حسب خصو تكون عنده واحد المستوى شي شويه قرا في الجامعه. وكاين سكون ابل ليكسبرتيز كونطابل. ليكسبرتيز كونطابل عاوتاني عالم اخر يعني بحال قلتي بحال نعطيكم الفرق مثلا كاين الطبيب وكاين لو بروفيسور. دونك كاين طبيب عادي اللي كيتخرج وكيعطيوه كما كنقولوا حنا هذيك الطابليه ديالو كيصيفطوا لواحد القريه في واحد العام ولا عامين باش كيدير داك لو سيرفيس سيفيل ديالو طبيب عادي. وكاين طبيب اللي كيتجاوز هذه المرحله وكيكون عنده الخبره وكيزيد يقرا اولا كيدير لا سبيسياليتي ومن لا سبيسياليتي عاوتاني كيبدا يدير لونسينيومون وكيبدا يحضر في مؤتمرات وغادي وديك كيولي ناضج ما كيبقاش غير طبيب عادي ولكن كيولي دكتور وكيولي بروفيسور. اوكي حتى في لا كونطابيليتي سي لا ميم فاصون يعني تقدر كاين كونطابل وكاين ان اكسبير كونطابل وكاين كوميسير او كونت وكاين عاوتاني ان اوديتور. كاين بزاف ديال لي فونكسيون بزاف يعني بزاف ديال المراحل وهذا هو اللي كيجعلنا باش نديرو هاد لا لوسون نيميرو 2 في لا كونطابيليتي. سي اون لوسون و غادي نحاول ان شاء الله نهضروا على سكون ابل ان بيلون كونطابل. ودائما toujours lorsqu'on parle d'un bilan comptable il nous donne la situation financière d'une entreprise durant un temps T. دائما عقلوا عليها هو التايمين هذاك الوقت est très important pour la comptabilité. يعني si vous donnez une situation financière d'une entreprise d'un mois ماشي هي la situation financière de l'entreprise ديال le mois précédent ولا عطيناهم la situation d'entreprise مثلا d'un trimestre مثلا من janvier حتى mars. Ce n'est pas la même situation financière. Il a atteint 6 months ou la 6 mois avant ou là c'est totalement différent. Le bilan ديال 2017 ماشي هو le bilan ديال 2016. يعني c'est دائما un bilan il عطينا واحد الورقه فيها ce qu'on appelle les états financiers ou un document financier ou état de synthèse d'une compagnie ou d'une entreprise كيف ما بغات تكون la taille de l'entreprise دائما هو il est relié à une fonction سميتها le temps. دائما يعني ما يمكنلكش انا تقول لي انت عندك العام اللي فات كانت الشركه ديالك مزيانه وتقدر يعني تعطيني تقول لي لا راه الشركه ديالي دائما مزيانه وها البيلون ديالي ولكن ملي كنشوف البيلون ديالك مثلا ولا لي زيتا فينانسيي ديالك كنشوف بانهم ديال عامين من قبل. نو سا دائما في لا كونطابيليتي كنهضروا مع الوقت افيك لو طون. دائما كنهضروا كتعطيني اي ورقه كتعبر على لا سيتوياسيون فينانسيير ديالك
ولا الميزانيه ديالك اللي نقولوا او هذا بالدارجه ديالنا خصك تعطيني لا بيريود. اوكي، واحد اون بتيت ديفينيسيون ديال لو بيلون. لو بيلون هو داير دائما، ومني كنهضروا على لو بيلون ما كنهضروش كاع لي زانيكس اللي كاينين مع البيلون، لان لو بيلون في لا كونتابيليتي لا ديفينيسيون ديالو هو سي ان document financier état de synthèse à une certaine période T. تعطينا il nous donne ce qu'on appelle les emplois et les ressources. Ou la كيعطينا عاوتاني d'une autre façon on peut l'expliquer, c'est l'entreprise ce qu'elle possède وكاينه في la contrepartie ce qu'elle doit. هذا هو le bilan. اما l'exploitation de l'entreprise هذاك c'est un autre document. ما كنقولوش le bilan, كنقولوا le compte de produits et de charges. هذاك l'exploitation de l'exercice هذيك lié à l'exercice. ولكن ملي كتسمعوا un bilan هو اللي فيه l'actif ou le passif, هو اللي فيه les emplois et les ressources, هو اللي فيه d'un côté ce que l'entreprise possède ou de l'autre côté ce que l'entreprise ce qu'elle doit. هاد l'actif ou le passif هو اللي كنسميوه هذاك le papier ou le document financier, le bilan, هو ce qu'on appelle le langage ديال les comptables هو le patrimoine de la société. علاش؟ لان هذاك l'actif ou le passif تيبقى غادي مع لا كومباني، تيبقى غادي مع لونتربريز، وكنعرفوا شنو كتملك مثلا العام، العامين، 3 سنين، 10 سنين، وشنو هما الناس اللي سلفوها. هنا سكون ابل لي ريسورس منين جايين، عام عامين سوبر، حيت عندنا دائما في اللون تيرم وعندنا عاوتاني في لو كور تيرم. شنو هما الناس اللي سلفوها، وهذاك المال اللي هي تسلفات دائما كيبقى يبان لينا في واحد لو كوتي، وشنو درنا به، شنو شرينا به من ماتيريال باغ اكزومبل، ولا تيران، ولا شي حوايج اللي كيبقاو عندنا في لونتربريز ديالنا ولكن ما كنبيعوهمش دغيا. دونك هذا هو سكون ابل لاكتيف و لو باسيف. وفي لو تيتر ديالو شكون اللي جامعهم لو بيلون. هو سي ليتا دو سانتيز، هو سي ان دوكيمون فينانسيي. باغ اكزومبل ملي كنقولوا ان بيلون كنقولوا لاكتيف وفيه لو باسيف. دونك وكنديروا هنا واحد الخط، هو في بزاف ديال لان لاكتيف فيه بزاف حتى هو تنديروا دي ديتاي فيه. والباسيف كنديروا هذا في واحد اون باج وهذا في اون باج، ولكن غير باش نفهموا عندنا لاكتيف هنا ولو باسيف. هنا قلنا هذا هو لي ريسورس، وهنا لي زامبلوا. اوكي، باغ اكزومبل في لي زامبلوا نعطيو ا تيتر ديكزومبل هما شنو كيملك، شنو كتملك الشركه. باغ اكزومبل في ليموبيليزاسيون، سكون ابل ليموبيليزاسيون، باغ اكزومبل كوربوريل. من بعد غنشرحوا شنو هي هاد كوربوريل وان كوربوريل. وهنايا مثلا نعطيكم مثال بسيط، هما لي كابيتو بيرمانون. لي كابيتو بيرمانون. اوكي، دونك هذا مثال بسيط باش نبداو نفهموا شنو هو لاكتيف والباسيف دو بيلون. اوكي، ملي كنعطيو لاكتيف والباسيف دائما درنا اون بيريود ضروري. هاد لا بيريود مثلا حنا غير ديال ان تريمستر، مثلا لو 1 2017 حتى لو 31 3 2017. هذا هو لو دونك دائما دان كوتي لي ريسورس ودان نوتر كوتي لي زامبلوا. وهنا دائما نقدروا هنا ce que l'entreprise possède ou ce que l'entreprise je m'excuse, selon ce que l'entreprise possède هنا، وهنا ce qu'elle doit. يعني هنا بحال قلتي شكون هما الناس اللي سلفوها. باغ اكزومبل نعطيكم ان تيتر ديكزومبل، شي حاجه سهله، هو لو كابيتال سوسيال دو لا سوسيتي. لو كابيتال سوسيال دو لا سوسيتي. وهنا باش نعطيكم ان اكزومبل سهل باش تفهموه، هو شنو كتملك مثلا لو ماتيريال. مثلا نديرو حنا لي تيران،
les terrains اللي عندها. Par exemple, il y a une grande, une entreprise مثلا d'une taille grande, par exemple une SA société. Donc هنا باش تفهموا شنو هو la différence ما بين l'actif والpassif. Donc هنا كلشي الاشياء اللي كتملك la compagnie هو ce qu'on appelle l'actif, les emplois. وشنو هما الحوايج منين جاو هاد الفلوس فاش دارت لو ديماراج لا كومباني فاش دارت بزاف د الحوايج وتا هما عندهم دي بوست. انا كنهضر معكم غير دو لو كا جينيرال باش نفهموا شنو هو ان بيلون. هو ديك لاباج الاولى اللي فيها لاكتيف الباسيف او لا بعض المرات تكونوا في جوج ديال لي باج تكون لاكتيف بوحدو الباسيف بوحدو. ولكن في هاد لو كوتي شنو كتملك ce qu'elle possède la comptabilité وهنا ce qu'elle doit في هذا لو كوتي في لو كوتي غوش. وهنا من الاشياء اللي كنزيدوا في لو باسيف هو لو ريزولتا دو ليكزيرسيس. حتى هو تيكون هنا لو ريزولتا دو ليكزيرسيس اما تيكون بوزيتيف واما تيكون نيجاتيف. لو ريزولتا دو ليكزيرسيس يعني واش الشركه ربحات ولا ما ربحاتش. هنا كيكون عندنا حتى هو في لو باسيف. ودائما حاجه اللي خصكم تعرفوا هو خص تكون عندنا اون بالونس في لو توتال. يعني خصنا نديروا هاد لو توتال اكتيف خصو يكون تساوي لو توتال باسيف. يعني خصو يكون عندنا ان اكيليبر. الا لقيتي مثلا هنا 1 مليون 1 مليون ولا 1 بليون هنا غتلقى دو ميم فاصون 1 مليون خصو يكون هنا. الا جمعنا كلشي هادشي وجمعنا كلشي هادشي خصو تكون عندنا اون بالانس. يكون عندنا ان اكيليبر اونتر لاكتيف اي لو باسيف بيان سور. ولو ريزولتا راه كيكون داخل في لو باسيف. وهنا هاد لي زيموبيليزاسيون شنو هما سميناهم لي زيموبيليزاسيون هما الاشياء اللي كتملك لا كومباني مثلا الماتيريال باغ اكزومبل نقدروا نقولوا لي تيران. حيت هو دائما لاكتيف هو لا شفتوه تيكون ان شاء الله تيكون عنده واحد لوردر دو ليكيديتي. تيكون عنده واحد لوردر يعني الحاجه الكبيره هي اللي كتكون الفوق. وهذا تيكون عنده ان لوردر ديكزيجيبيليتي. الحاجه اللي هي اكزيجيبل هي اللي كتكون الفوق. دونك كاينين دي ميثود كاينين دي تروك باش نفهموا شنو هو لو بيلون. هذه سي اون définition سهله très facile pour comprendre un bilan comptable. وعاوتاني انا جو في انكور بريسيزي ان بيلون كونطابل ماشي هما دوك الوراق اللي كتشوفوهم الناس كيكون عندهم وتيجيب لك تقول لك نو. ان بيلون كونطابل هو فيه لاكتيف والباسيف. هذه لا ديفينيسيون. اما هذوك لي زانكس كاين لو كونت دو برودوي اي دو شارج. هذاك هو اللي كنشوفوا فيه لو شيفر دافير دو لا سوسيتي لي شارج دو ليكزيرسيس. علاش نقولوا حنا لي شارج هما لي ديبونس دو لا سوسيتي اللي تكونوا كيمشيو في العام. شنو استهلاكات في ذاك العام شنو هما الفلوس اللي دخلات وشنو هما الاستهلاكات وشنو هما دارت لا ديبونس شنو ديبونسات في هذاك العام. هذاك c'est un autre état financier, c'est un autre document financier, ce qu'on appelle le compte de produits et de charges. ولكن حنا هضرنا غير على لو بيلون en tant que actif ou passif. وشرحنا لكم قلنا لكم بان un bilan c'est un document financier. C'est un document financier récapitulant d'un côté les emplois ou ce que l'entreprise possède et d'un autre côté تورينا ce qu'on appelle les ressources اللي هما منين جابت لا كومباني هذوك الفلوس باش هي خدامه. دونك هذه سي اون بتيت ديفينيسيون ان شاء الله في لا كونطابيليتي لا لوسون نيميرو 2. وحنا غير شرحنا شنو هو لو برينسيپ دو لا كونطابيليتي. ما هضرناش على لي بوست لان كاينين عندنا في لا كونطابيليتي في لو كود جينيرال كونطابل لا كونطابيليتي كيخدموا الناس بسكون نابيل ان بلان كونطابل. ان بلان كونطابل جينيرال ولا علاش كيكونوا فيه لي كود ولي كلاس. لي كلاس اللي كنخدموهم هنايا لي كلاس اللي كنخدموهم هما الارقام. لي كود اللي كنخدموا في ان بيلون هما الارقام من 1 حتى ل5. من 1 حتى ل5. باغ اكزومبل 1 تيكون هنا هو اللي كنعبروا به على لي كابيتو بروبر. وهنا عاوتاني 2 هما اللي كنعبروا به على لي زيموبيليزاسيون باغ اكزومبل. ومثلا le 3 مثلا هما لي ستوك باغ اكزومبل بحال هذوك اللي سكون ابل سكون ابل لاكتيف سيركولون لاكتيف. كاين بزاف ديال الانواع ديال لي بوست اللي كنديروهم هنايا في لاكتيف.
وكاين بزاف ديال لي بوست هنايا وديال الحوايج تيكونوا ديتايي اللي كنديروهم حنا في لو باسيف بحال لي كابيتو بروبر بحال هنا عندنا واحد الحاجه سكون ابل دي ريزيرف دانفستيسمون من بعد لي كونطابل كيعرفوها. ولكن حنا اهم حاجه بوغ ان ديبيتون هو خصو يفهم شنو هو ان باسيف يا ان اكتيف، غير هو المفهوم ديالو، لان شحال من واحد تيخدم لا كونطابيلتي ولكن ما تيعرفش شنو هو لو كونسيبت، اشنو كيدير بهاد الورقه، شنو كتصلح لنا هاد الورقه ديال لاكتيف الباسيف. حاجه بسيطه، une petite définition, c'est un bilan actif passif. C'est le patrimoine, le passif place l'actif, les renseignements, c'est le patrimoine de la compagnie, c'est le patrimoine de l'entreprise. Ok, à une date donnée, un T, le temps T, مثلا عطانا la situation comptable de l'entreprise. Et on a pu avoir les renseignements sur ce qu'elle possède et ce qu'elle doit. Le total de l'actif ou le passif, c'est qu'on a un équilibre. Le montant total de l'actif est égal au montant total de passif. Ou les codes le plan général comptable, les comptables, les comptables, les comptes les كاينين من 1 حتى ل 5 من les capitaux propres حتى les comptes de trésorerie معروفين اللي كنعطيهم واحد الرقم 5. تحياتي وكنشكركم على هذا اللقاء اللي كنتلاقاو به منكم، ومنها حنا تنعلموا وكنتعلموا في نفس الوقت، لان دائما ملي كيكون هذاك الكوميونيكيشن بين الناس في الفيديو تيحاولوا يشيريو هذاك سكون ابل ليكسبيريونس ديالهم وتيحاولوا يبارطاجيو مع الناس بصفه عامه. سواء حنا دابا كنهضروا بالدارجه وكنهضروا شويه بالفرنسيه باش الفكره تكون شامله لكاع الناس اللي كيحبوا الثقافه. ما كنهضرش انا غير مع لي سبيسياليست، انا لي سبيسياليست هذوك حاجه اخرى، هذوك كاين طرق اخرين باش نهضروا معاهم. حنا كنهضروا مع الانسان العادي، كنحاولوا نبسطوا له بعض المفاهيم باش ما يبقاش مخلوع ملي كيشوف ان اكتيف اون باسي. بحال القضيه اللي فسرت لكم بانه كاين فرق ما بين ان ماغازينيي باغ اكزومبل وان كونطابل normal, aucun un technicien comptable, aucun un technicien comptable spécialisé, aucun un comptable agréé, aucun un expert comptable, aucun un expert comptable commissaire au compte, aucun un expert comptable commissaire au compte, auditeur, aucun بزاف. يعني بحال اي مهنه فيها داك لو ستاد اللي كيعطيوك وتيقول لك انت بقى هنا، وكاين عاوتاني اللي كيقول لهم لا انا ما بغيتش نبقى هنا، انا بغيت نمشي بعيد. اذا تنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا في لا كونطابيليتي وبالتعريف. هذا جوست التعريف، ما كندخلوش في لي ديتاي ديال سكون ابل ان بيلون كونطابل اكتيف باسيف دون بيريود ديتيرميني اللي كنسميها انا دائما هو لو طون تي. دائما هضر معايا بالوقت في لا كونطابيليتي. تبارك الله عليكم وتحياتي، وحاولوا ديروا الاشتراك في سيمو بان تي في اللي هي قناه غير ديال المعرفه وديال التعارف، وهي قناه غير ديال الاصدقاء ديالنا، ماشي هي بابليك زعما بزاف اللي غنقولوا هذا ولا غنتمناو منها شي حاجه في المستقبل ولا هذا. وهي غير باش مره كنقولوا اشنو عندنا، وكنبقاو في هاد لا لوسون ان شاء الله. وتحياتي ونتلاقاو ان شاء الله في لا لوسون نيميرو 3 ديال لا كونطا نيميرو 3. تبارك الله عليكم.